متى بدأت الحياة على وجه الأرض؟ لا أحد يعرف على وجه الدقة متى بدأت الحياة، ولا تزال أعمال الحفريات التي يقوم بها العلماء مستمرة، للعثور على الهياكل والعظام المتحجرة بين طبقات الصخر، والتي يعرف منها الجيولوجيون تاريخ الحياة القديمة. وسوف تظل هنالك دائما اكتشافات جديدة في عالم الطبيعة والإنسان والحيوان وبدايات الحياة المبكرة، ولعل آخر ما تم التوصل له من علماء الحفريات في هذا المجال هو اكتشافهم لأقدم الثدييات على وجه الأرض، فضلا عن اكتشافهم لأقدم كائنات كانت تعيش على الأرض منذ ما يقارب 3.5 مليار سنة. فالحفريات الأحدث توجد في طبقات أعلى، وكأنها كتاب يسجل لنا ظهور الكائنات الحية. وقد كان السؤال الذي شغل العلماء دائما ما هو أصل الكون، وكان السؤال التالي الذي شغل العلماء أيضا: ما هو أصل الحياة على الأرض؟ وقد اعتقد البعض أن الحياة انتقلت من كوكب آخر، واعتقد آخرون أن الحياة تولدت في بدايتها من الكائنات الدقيقة. وأكد عدد من العلماء أن أول حيوان عاش على سطح الكرة الأرضية لم يكن الديناصور كما يعتقد البعض، إنما هو كائن لا يتوقعه أحد على الإطلاق. ففي أول الأمر توصل العلماء إلى أنه حيوان الإسفنج البحري، وهناك من صرحوا بأن أول حيوان هو قنديل البحر. ولقد جمعنا لكم أعزائي المشاهدين أقدم 12 كائنا عاش على وجه الأرض، من أول البكتيريا الزرقاء منذ 3.5 مليار سنة، وحتى حيوان الثاناتوس أو ما يسمى بحاصد الموت منذ 80 مليون سنة. ولكن أولا وفضلا نرجو دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم منا كل جديد. ونبدأ على بركة الله. رقم 1: ثاناتوس أو حاصد الموت. فلقد اكتشف علماء كنديون نوعا جديدا من الديناصورات كان يعيش قبل 80 مليون سنة، وقد أطلق العلماء على هذا الديناصور الجديد اسم حاصد الموت. وأعلن فرانس تيرن ممثل المتحف الكندي عن اكتشاف نوع جديد من التيرانوسور، الذي يعتبر أول اكتشاف في كندا منذ 50 سنة، حيث كان آخر اكتشاف في عام 1970 لديناصور ديسبليتوسور، وهو من نوع الديناصورات آكلة اللحوم. وصرح العلماء أن هذا الاكتشاف له أهمية علمية، لأنه يملأ الفجوة الموجودة في تطور التيرانوسورات. وهذا الديناصور المكتشف حديثا والمسمى بالثاناتوس ينتمي إلى مجموعة الحيوانات المفترسة من ذوات الساقين، التي ينتمي لها التيرانوسور الشهير تيرانوسور ريكس، الذي ظهر في أمريكا الشمالية بعد بضعة ملايين من السنين. وقد حصل الديناصور الجديد على اسم حاصد الموت من اسم ثاناتوس الذي يجسد الموت في الأساطير اليونانية. وكان هذا الديناصور يعيش في محافظة ألبرت الحالية بكندا، إلى جانب ديناصورات آكلة اللحوم مثل أباتوسور أو ما يعرف بسحلية الرعد. وصرح العلماء أن حاصد الموت كان يستطيع أن يتغلب على سحلية الرعد أو الأباتوسور رغم كبر حجمها. رقم 2: طائر الأركيوبتريكس. الأركيوبتريكس أو الطائر الأولي هو طير منقرض منذ 150. كان لأركيوبتريكس خصائص مشابهة للطيور، مثل الأجنحة المتطورة وجمجمة الطيور. وعثر على أحفورة أركيوبتريكس في عام 1860 في جنوب ألمانيا، وصنف كطائر لوجود الريش والرجلين وقدرته على الطيران أو الانزلاق. إلا أن الأركيوبتريكس كان يملك صفات مشتركة مع الديناصورات. هذه الميزات تجعل من الأركيوبتريكس مرشحا واضحا للحفريات الانتقالية بين الديناصورات الغير طيرية والطيور. وهكذا يلعب الأركيوبتريكس دورا مهما، ليس فقط في دراسة أصل الطيور، ولكن في دراسة الديناصورات على حد سواء. رقم 3: حيوان أجيل دوكودون وحيوان دوكوفوسور. فقد اكتشف العلماء حفريات في الصين لكائنين في حجم السناجب تمثل أقدم ثدييات معروفة يمكنها تسلق الأشجار. الكائن الأول حيوان أجيل دوكودون، وهو من اللواحم والعواشب التي تقتات على النبات والحيوان على حد سواء، والتي عاشت قبل نحو 165 مليون سنة، وكان لديها كفوف ذات مخالب مقوسة بغرض التسلق، كما أن أبعاد أطرافها تتسق. وخصائص الثدييات الأخرى التي تعيش وسط أغصان الأشجار. ويتصف هذا المخلوق أيضا بأن المرفق والمعصم والكاحل يتسم بدرجة كبيرة من المرونة، تصلح للحركة السريعة الرشيقة في التسلق، ومضغ والتهام قلف الأشجار، والتغذي على صمغ الأشجار وعصاراتها.
أما المخلوق الآخر فهو من آكلات الحشرات، ويسمى دوكوفوسور، وهو شبيه بحيوان الخلد وعاش قبل نحو 160 مليون سنة، ويتصف بكفوفه الشبيهة بالجاروف التي تتلائم مع خاصية الحفر، كما أن أسنانه شبيهة بالثدييات المتأخرة التي تحفر جحورها وعادة ما تبحث عن طعامها تحت الأرض، ولها أطراف منبسطة ممدودة تصلح تماما للحركة في جوف الأرض. وينتمي كل من الأجيلودوكودون والدوكوفوسور لرتبة من الثدييات المبكرة التي انقرضت منذ زمن بعيد، تسمى الدوكودونات، والتي عاشت في العصر الجوراسي، والتي اكتشفت حفرياتها في الصين عام 2006، وتشبه في خصائصها حيوان السمور أو القندس، والتي تتناسب ونمط الحياة المائية. رقم 4. السمك الحفشي، وقدر عمره ب200 مليون سنة، والسمك الحفشي أو حفيدها سمك البدال الموجود حتى الآن وما يسمى بالحفشة، حدثت له بعض التغييرات في الفترة الماضية، ولكن هذه التغيرات حدثت ببطء بسبب وجودها في قاع المياه، مما قلل من الحيوانات المفترسة التي تتغذى عليها، ويطلق عليها أيضا حفريات حية بسبب تغيرها البطيء، وهي من أقدم فصائل الأسماك العظمية في الوجود، ويعيش الحفش في أنهار وبحيرات وشواطئ أوراسيا وأمريكا الشمالية، وتتميز بجسمها الممدود وعدم وجود حراشف لها. وأسماك الحفش الشائعة تتراوح بين 7 إلى 12 قدم في الطول، وبعض الأنواع تنمو لتصل إلى 20 قدم، ويتم صيد بعض أنواع الحفش من أجل بطارخها التي تحول إلى كافيار، مما يجعل بعض أسماك الحفش أغلى الأسماك ثمنا. وأسماك الحفش بطيئة النمو وتنضج في وقت متأخر في حياتها، وهي أكثر عرضة للاستغلال، مما يجعلها أكثر عرضة للانقراض من أي نوع آخر. رقم 5. نوتيلوس، ويطلق عليها النوتي، ولكن نوتيلوس هو الاسم الشائع لهذا الحيوان البحري من طائفة الرأسقدميات، ونشأت في أواخر العصر الترياسي، أي منذ 235 مليون سنة، وهي عبارة عن رخويات بحرية، وتم العثور على نوتيلوس فقط في المحيط الهندي والمحيط الهادئ، وهي لا زالت تعيش في منحدرات عميقة من الشعاب المرجانية، وهي أيضا من الحفريات الحية. ونوتيلوس هي أكبر أنواع الرأسقدميات، فقد يصل طولها إلى 27 سنتيمتر، وغذاؤها الأساسي يعتمد على الروبيان والأسماك الصغيرة والقشريات والتي يفترسها بمخالبه، خلافا لغيرها من الرأسقدميات. رقم 6. الجينكو بلوبا أو ما يعرف بالجينكا. شجرة الجينكو بلوبا هي حاليا الشجرة الوحيدة المتبقية، والتي يعود أصلها لأنواع الجينكو جولز، وهي مجموعة من عاريات البذور التي يعود تاريخها إلى 270 مليون سنة ماضية في العصر البرمي، وبسبب النكبات الجيولوجية انقرضت معظم أنواع الجينكو جولز، وتبقت فقط الجينكو بلوبا الموجودة في الصين، وهي تزرع الآن في بعض المناطق من العالم. وأثبتت الدراسات أن مستخلص الجينكو بلوبا يقي من فقدان الذاكرة، ويعمل على إبطاء التدهور الإدراكي أو داء الزهايمر لدى كبار السن، وعند البالغين ذوي الإدراك العادي أو الإعاقة العقلية البسيطة. رقم 7. أسماك الكولاكنث، وقدر العلماء عمرها ب400 مليون سنة، وأسماك الكولاكنث هي نوع نادر من الأسماك التي لا زالت تعيش حتى الآن، وترتبط سمكة الكولاكنث ارتباطا وثيقا بالزواحف والثدييات، فلهم الكثير من الخواص المشتركة، وتم اكتشاف أول نوع حي من هذه الأسماك في عام 1998. ومن المثير للدهشة أن هذه السمكة مر عليها 400 مليون عام دون أن تتطور، مما يتيح للعلماء كشف أسرار التطور بعدما تمكنوا من فك الجينوم الخاص بها للمرة الأولى. ويبلغ طول سمكة الكولاكنث 5 أقدام، وزعانفها شبيهة بالأطراف، ويمكنها أن تقدم لمحة عن تطور المخلوقات البحرية. فالتحليل الأول للجينوم الخاص بها يبين أنها تتطور بصورة بطيئة عن غيرها من الحيوانات، لكنه يساعد العلماء على فهم تفاصيل تكيف الأسماك مع بيئتها على الأرض. كما يرجح العلماء أن تكون كولاكنث واحدة من أنواع الأسماك ذات الزعانف الشبيهة بالأطراف، وهي التي أنتجت أول المخلوقات البرمائية التي تسير على 4 أرجل وخرجت من الماء إلى الأرض. رقم 8. سرطان حدوة الحصان، وتعتبر سرطانات حدوة الحصان من الحفريات الحية،
فسرطان حدوة الحصان هو حيوان بحري يشبه حافر الحصان، ويسمى في بعض الأحيان بملك السرطانات. بالرغم من أنه ليس سرطانا أصليا، فسرطان حدوة الحصان من مفصلية الأرجل التي تعيش في المياه الضحلة، وينتشر على الشواطئ للتزاوج ووضع البيض، وهو من ضمن مجموعة كبيرة من الحيوانات التي ظهرت على الأرض منذ 450 مليون سنة، ولم ينقرض حتى الآن. لكن عدد سرطانات حدوة الحصان حاليا في تناقص مستمر، وهو مهدد بالانقراض، وقد تم منع اصطياد هذا السرطان في بعض الدول، بينما قام البعض الآخر بمنع اصطياد إناثه، وهو شبيه بالقشريات إلا أنه ينتمي إلى شعبة منفصلة تعرف باسم كلابيات القرون. ويعتبر سرطان حدوة الحصان من الحفريات الحية، حيث يوجد له حفريات ما زالت على قيد الحياة. ويتكون جسم سرطان حدوة الحصان من 5 أزواج من الأرجل للأكل والسباحة، ويتكون جسمه من غطاء عظمي قوي، ويتنفس باستخدام الخياشيم. وحجم إناث هذا السرطان أكبر من الذكور، وقد يصل حجمها إلى 60 سنتيمتر. وخلال موسم التزاوج تقوم الإناث بوضع البيض المخصب في حفر رملية على الشواطئ، وقد تضع ما بين 60,000 إلى 120,000 بيضة في المرة الواحدة، ويفقس البيض خلال أسبوعين. ولكن في هذه الفترة يكون هذا البيض وجبة شهية للطيور الجائعة، فكثير من البيض يؤكل بفعل الطيور، والبعض الآخر يستخدمه الإنسان كطعم لاصطياد الثعابين. وجزء كبير من أجيال هذا السرطان يصطاده الصيادون لبيعه، وهذا لأن هناك بعض الشعوب يقومون بأكل هذا الكائن. ويتغذى سرطان حدوة الحصان على الديدان والرخويات والأسماك الصغيرة والقشريات، والتي يقوم بالبحث عنها في قاع المحيط. رقم 9. قنديل البحر. وحدد العلماء عمره ب500 مليون سنة. وقنديل البحر هو حيوان بحري من الرخويات، ويصنف في شعبة اللاسعات، وشكله عبارة عن قرص شفاف وقوامه هلامي، وله أطراف طويلة رفيعة تسمى لوامس حسية. وهو بسيط غير معقد، بحيث لا يحتوي على رأس أو نظام هضمي طبيعي أو أعضاء تركيبية، فليس له معدة لكن له أمعاء فقط، وهي التي تستقبل الطعام. ويشكل الماء نسبة عالية من جسمه، لما يصل إلى حوالي 95% من وزنه. ويتحرك قنديل البحر في الماء بانقباض جسمه ثم فرده، وتساعده لوامسه في الحركة، وتساعده حركة التيار المائي في الانتقال لمسافات بعيدة. وقنديل البحر من أقدم الحيوانات الموجودة على الأرض، فهو يوجد منذ أكثر من 500 مليون سنة، وربما 700 مليون سنة أو أكثر، مما يجعله من أقدم الكائنات الحيوانية. وتوجد منه أنواع كثيرة، منها ما يعيش في البحار، ومنها ما يعيش في أعماق البحار عند عمق نحو 3000 متر. ويتغذى بشكل عام على بيوض ويرقات الأسماك، كما أنه يتغذى على الهائمات الأخرى من العوالق البحرية. وفي العادة يظهر في فترات الصيف نظرا لوفرة الغذاء، كما أنه يعتبر غذاء لبعض الكائنات الأخرى مثل السلاحف البحرية وبعض الأنواع القليلة من الأسماك. وتتراوح أحجام قنديل البحر حسب الأنواع، حيث أن أصغر الأنواع لا يزيد عن بضع سنتيمترات، ولكن قد تتجاوز اللوامس الطويلة لأكبر أنواعه 4 أمتار. ويذكر أن بعض أنواع قنديل البحر عالية السمية، بحيث تستطيع القضاء على حياة الإنسان في دقائق، والتي تسجل تواجدها قبالة سواحل أستراليا وبعض المناطق من العالم، والكثير منها تؤثر في إصابة جلد الإنسان بالحساسية. وتتكاثر قناديل البحر في العادة بوضع البيض، حيث يضع بيضه في الماء في موقع ثابت يساعده على الالتصاق، وينمو حتى يفقس في جماعات، وينفصل عن الأرضية الثابتة، ويتحرك مكملا مراحل عمره عائما في الماء. وفي أوائل سنة 2014 تم اكتشاف نوع عملاق جديد من قناديل البحر في شرق المحيط الهادي، وأطلق عليه العلماء اسم قنديل الظلام، إشارة إلى لونه الداكن وشكله النادر، وله لوامس وردية خفيفة تمتد إلى 20 قدما. رقم 10. الإسفنج. وقد حدد العلماء عمر الإسفنج ب580 مليون سنة، فالإسفنج هو أحد الحيوانات القديمة، ولذلك يمكن اعتباره أكبر الحيوانات. وقد تم العثور على حفريات من الإسفنج الزجاجي في الصخور في استراليا وفي الصين وفي منغوليا. ويختلف الإسفنج عن غيره من الحيوانات من حيث تركيبه ونموه وأداء وظائفه الحيوية،
فعلى عكس الحيوانات الأخرى ليس للإسفنج أعضاء داخلية. وكيف يعيش دون قلب أو دماغ أو جهاز عصبي؟ فتقوم خلايا متناهية الصغر في الإسفنجة بالوظائف العديدة اللازمة لدعم حياتها. فهنالك خلايا متخصصة في التقاط الطعام، أو نقل المواد المغذية أو إزالة الفضلات، فيما تقوم خلايا أخرى بإنتاج المواد الخاصة بهيكل الإسفنج، أو بالنسيج الذي يغطي جسمه، حتى أن بعض الخلايا تغير وظيفتها عند الحاجة. ويتناسل الإسفنج بطرق متنوعة تلفت النظر، فبعضه يطلق كبسولة مليئة بالخلايا لاستيطان مناطق أخرى، وتظل الوظائف الحيوية في هذه الخلايا متوقفة بشكل تام تقريبا، إلى أن تستقر الكبسولة في موقع جديد، فتخرج منها الخلايا وتنتج إسفنجة جديدة. رقم 11. حيوان ديكنسونيا. أفاد باحثون في أستراليا أن أقدم حيوان حقيقي في العالم يعود لنصف مليار عام، أي قبل 558 مليون سنة، وكان بيضاوي الشكل مسطحا، ويبلغ طوله عشرات السنتيمترات، ويعيش في أعماق المحيطات من دون فم وأمعاء وشرج. وفي الأعوام العشرة الماضية عثر العلماء على آلاف المتحجرات العائدة لكائنات ديكنسونيا، التي كانت طبيعتها موضع خلاف في الأوساط العلمية، بين من يرون أنها حيوانات من نوع منقرض، ومن يقولون إنها فطريات. لكن باحثين في جامعة أستراليا الوطنية توصلوا إلى دليل يثبت أن هذه الكائنات كانت حيوانات، بل هي أول الحيوانات التي ثبت أنها عاشت على الأرض. فقد حلل الباحثون بقايا جزيئات موجودة في متحجرات عثر عليها في واد في شمال غرب روسيا في منطقة البحر الأبيض، وتبين وجود جزيئات تقتصر على الأنواع الحيوانية دون النبات، وهي نوع من الكوليسترول. وأثبتوا أن الجزيئات الدهنية المتحجرة التي عثروا عليها تثبت أن هذه الحيوانات كانت كثيرة الانتشار قبل نصف مليار عام. وخلص فريق علمي في عام 2015 أيضا إلى النتيجة نفسها، مستندا إلى الطريقة التي كانت تنمو بها هذه الكائنات، وهي تختلف عن طريقة نمو الفطريات. وأشار بعض العلماء إلى أنه تم العثور على معظم أحافير ديكنسونيا المعروفة من مواقع تعرضت فيها الصخور للعوامل الجوية الشديدة من الحرارة والضغط الجوي، ما أدى إلى تدمير أي أثر للمواد العضوية. لكن كل تلك الأبحاث اعتمدت على الاستقراء، ولم تستند إلى دراسة طبيعة تلك الكائنات نفسها، ولذا ظل الجدل مفتوحا في الأوساط العلمية. أما الدراسة الحديثة فهي الأولى التي تعتمد على مؤشرات حيوية موجودة في متحجرات تعود إلى العصر الإدياكاري، الذي بدأ قبل 635 مليون سنة وانتهى قبل 542 مليون سنة، وهو سبق العصر الذي انتشرت فيه على وجه الأرض مختلف الأنواع الحيوانية الكبيرة. ولهذا السبب تحديدا يكتسب إثبات وجود حيوانات سابقة على ذلك العصر أهمية خاصة، وعلى ذلك يرجح أن تكون الديكنسونيا هي بداية أنواع حية كثيرة تعيش اليوم، منها ربما الحشرات وديدان الأرض. رقم 12. البكتيريا الزرقاء. وحدد العلماء عمرها منذ 3.5 مليار سنة، وتم العثور على أقدم الأحافير المعروفة على وجه الأرض لأحد أنواع البكتيريا، وهي البكتيريا الزرقاء، وقد تم العثور عليها على صخور من العصر الأركي في غرب استراليا. والبكتيريا الزرقاء أو الطحالب الخضراء المزرقة هو نوع من البكتيريا التي تستخدم التمثيل الضوئي لتوليد الطاقة، ويعتقد أن هذه البكتيريا لعبت دورا هاما في أكسدة الغلاف الجوي للأرض. شكرا للمشاهدة أعزائي المشاهدين، ونرجو دعم قناتنا بالاشتراك وتدوين ملاحظاتكم في التعليقات، فنحن في انتظار ملاحظاتكم لتطوير القناة وإنشاء المزيد من هذه الفيديوهات.